Bismillah. Sixième vidéo, système de climatisation, secteur REM. Alors هنا في هاد ليماج هادي يعني خديناها من الفيديو باقي خدامين على نفس الفيديو. هنا كيقول لنا انه راه ديفيرونت ليكيد ولا ديفيرونت ماتيير اون فورم ليكيد راه صعيب باش يتبخروا، راه كل واحد خصو واحد لا تمبيراتور اللي كنسميوها لا تمبيراتور éclair. La température éclair, c'est la température à laquelle un liquide devient ou là peuvent changer l'état liquide ديالو à l'état gazeuse. بحال مثلا الماء 100، l'éthanol 37. اذا الا خدينا هنا مثلا عندنا ليتانول، هنا عندنا الغازوال، وهنا عندنا واحد الار 134 ا وحطيناه في يدينا، راه درجة الحرارة باش غادي يتبخر كتختلف. اذا هنا الكونستركتور المصنع كيفكر كيقول اودي اشنا هو الغاز اللي يمكن نستعملوه انايا في هاد لاكليم اللي يمكن يتبخر غابيدمون ويمكن نرجع للحاله السائله ديالو غابيدمون. اذا هذه هي الدراسه اللي داروا. نتابعوا. Varie grandement selon le liquide utilisé. Si vous versez tour à tour de l'eau, de l'essence ou de l'éther sur votre main, l'éther s'évapore plus rapidement et procure la plus grande sensation de froid. L'évaporation d'un fluide absorbe donc la chaleur. Nous utiliserons un fluide fortement volatile. حنا غادي نستعملوا واحد ليكيد اللي فورتمون فولاتيل كي طيار، يعني دغيا كي تحطو في الاتموسفير ما تلقاش 5 دقائق ما تلقاش. علاش؟ باش ننتجو لو فروا. هنا عطاكم هنا واحد القرعه بحال القرعه ديال الريحه. اذا ملي Réalisons maintenant une نبغي نانجيكتي هنا راه كيخرج عندنا هاد البارفان مثلا اون فورم، هنا عندنا ليكيد وهنا اون فورم غازوز. boucle froide. Exploitons le phénomène de détente au moyen d'un réservoir de fluide sous pression. Le réservoir est équipé d'un détendeur en sortie. La détente brutale d'un fluide sous pression هنا كنديتوندي الليكيد. لا ديتونت، لا ديتونت يعني كنجبد، يعني لا ديتونت. هنا باش نديتوندي خصني واحد لانجيكتور. لاحظتوا ان في الموتور ديزل كنطلعوا لا بريسيون ديال الليكيد، كنطلعوا لا بريسيون ديال الغازوال ومن بعد كنانجيكتيوه باش يتحول لنا سو فورم دو غوتلات، دي بتيت غوتلات. حتى هنا راه داكشي اللي كنديرو، كنحولوا هاد الليكيد اون بتيت اون فورم دي بتيت غوتلات اترافير ان ديتوندور اللي سميناه ديتوندور produit du froid. Plus la détente بوغ برودوير دو فروا. راه ملي كترش على راسك الريحه راه كتحس بواحد شويه كاين واحد البروده، بوغ برودوير لو فروا. est importante, plus la production de froid est grande. Au passage dans le détendeur, un اذا هنا غادي هاد الفخو خصنا نستافدو منه، غادي نشوفو كيفاش. mélange liquide-gaz très froid est produit. Ce mélange liquide-gaz passe ensuite par un évaporateur هاد الغاز ولا هاد الغاز ولا هاد لو غاز اللي حولناه اون فورم، بيان سور اش من فورم تحول من ليطا ليكيد ليطا غازوز، غادي يمشي فين؟ ليفابوراتور. اذا بدينا كنتعرفوا على المكونات ديال السيستم دو كليماتيزاسيون. عندنا ديتوندور، شنو الدور ديالو؟ انه كيديتوندي لو غاز، وعندنا ليفابوراتور هو اللي كيدوز اترافير هاد ليفابوراتور كيدوز ل 134 ا. pour absorber la chaleur du milieu environnant. La production de froid est ainsi réalisée. Un gaz est produit en sortie d'évaporateur. Ce gaz doit être récupéré et remis en circulation pour compléter la boucle froide. En sortie de l'évaporateur, le gaz basse pression entre dans le compresseur. هنا خصنا نحولو، هنا كان عندنا ليطا ليكيد ولا عندنا ليطا فابور. هنا خصنا نحولو من ليطا فابور ليطا ليكيد. اذا اش غادي نستعملو؟ غنستعملو ان كومبريسور. La pression et la température du gaz augmentent. Le gaz doit être refroidi ملي غادي نستعملو الكومبريسور، بيان سور غادي كومبريمي لينا هاد الغاز 134 ا. هاد الغاز خاصنا نبردوه قبل ما يمشي للديتوندور. اذا غادي يدوز اترافير لو كوندونساتور. et liquéfié avant de retourner dans le réservoir. C'est le rôle du condenseur. Le circuit de boucle froide est maintenant complet. اذا هاد البوكل ملي كنقولوا بوكل راه حلقه. فوالا هنا عندنا بوكل حلقه. مناش كتكون هاد الحلقه؟ من ديتوندور
اللي كيحول لنا الغاز 134 من ليكيد لغاز. وعندنا ليفابوراتور اللي كيدوز منه من حداه لير باش كيبرد. وهاد ليفابوراتور كيكون عند الداخل ديالو 134 سو فورم غازوز. كيخرج هاد 134 سو فورم غازوز كيتكومبريما ترافير ولا اليد دو كومبريسور. ومن بعد ملي كتطلع لا بريسيون ديالو كيسخن. الوغ حنا ما يمكنش لينا نريسيكليوه انه سخون، كندوزو اترافير اون رادياتور. حنا هادي بحال الرادياتور. الرادياتور اللي كتكون وحدها واحد الفونتيلاتور حتى هي اللي كتبرد لينا هاد الغاز وكتكمل لينا هاد الحلقه. اذا مناش كتكون هاد الحلقه؟ ديتوندور، ايفابوراتور، كومبريسور، كوندونسور. ديتوندور، اعيد: ديتوندور، évaporateur, compresseur et condenseur. Observons maintenant les diverses températures et pressions dans chaque